أصدقائي ومتتبعي قناة سكويلا توب. اليوم إن شاء الله غادي نديرو ليكزيرسيس باج 84 ديال لي تنسيل مات بروميير اني كوليج، وغادي نبداو بالاكزيرسيس نيميرو 17. اذا كنحاول انني نقول لكم تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تستافدوا من المعلومات القيمه اللي كاينه في الفيديو. اذا اكزيرسيس نيميرو 17 كيقول: ولكن بعد الفاصل ثم نواصل. إذا عندنا un professeur de maths demande à ses élèves de montrer l'équation les expressions suivantes. باش يشوفوا عطاهم هاد جوج ديال المعادلات، واحد المعلم ديال المات عطاهم جوج معادلات. سهام a présenté la réponse. إذا سهام قالت لهم la réponse en calculant les expressions a et b pour x égale à 5. J'ai trouvé a égale à 0 et b égale à 0. J'ai déduire que a égale à b. اذا سهام حسبات هذه المعادله وعطات القيمه ديال اكس كتساوي 5 وخرجت لها ا كتساوي 0 و بي كتساوي 0 واستنتجت بان ا كتساوي 0. لكن لو كومونتير التعليق ديال الاستاذ قال لها ان كا بارتيكولير سي انسوفيزون بور مونطري ليكواسيون دو دو اكسبرسيون ليترال. اذا عندنا كواحد، يعني الا خدينا اكس قيمه واحده هذه غير كافيه باش نبينوا ليغاليتي المتساويات بين هذيك جوج ديال المعادلات. اذا السؤال اللي نطرح عليا هو détailler la réponse de CM et montrer que pour toute valeur de x on obtient a égale à b. اذا حنا غادي نديطاييو داك الشيء اللي دارت سهام، غادي نحسبوا باش نفسروا داك الشيء اللي دارت سهام هو اللي غنديرو حنايا. اذا غنمشيو للعمليه ا كتساوي، اذا كناخذوا ليكسبرسيون ا وغادي نحسبوه بحيث هي شنو خدات بان لا فالور دو اكس كتساوي لنا شحال 5. اذا غنعوضوا القيمه ديال اكس في المعادله وغتولي لي كتساوي هي 5 ناقص 5 مضروبه في 5 زائد 5 ناقص عاوتاني 5 ناقص 5 مضروبة في 5 زائد 3. إذن هي عوضات القيمة ديال إكس في العملية كلها. إذن 5 ناقص 5 كتعطيني 0، 0 في 10 ناقص 0 في 8. إذا المتساوية اش كتساوي؟ كتساوي لنا 0. إذا خرجت ليها أ كتساوي 0. حنا بينا بأن أ كتساوي 0. إذا غنشوفو المعادلة بي. إذا العملية بي غنعوضو نفس الطريقة اللي درنا في المعادلة الأولى. إذا نعوضو لا فالور دو إكس بلو 5. إذا 5 بلس 5 multiplié 5 moins 2 moins 5 entre parenthèses 5 plus 1. مزيان. إذا نكملو الحساب ديالنا كيساوي 5 بلس 5 كاش كتعطيني هي 10. 10 ملتيبلي بشحال هادي 3 موان 5 ملتيبلي ب 6. 6 منين جبتها هي 5 بلس 1. إذا كتساوي لي هي 30 موان 30 واللي كتعطيني لا فالور ياش 0. إذا خرجت بي 0 وخرجت لنا ا 0. إذا حنا ديطايينا الخدمة اللي دارت لينا سهم، وهذا قالنا الأستاذ بأنه غير كافي بأنه يكون إكس كيساوي 5 فالور وحدة، هذا غير كافي. إذا حنا خاصنا نبينو باش يكونوا المتساويات متساوية خاصنا نحدو لا فالور ديال إكس. إذا حنا جاوبنا على ا، دابا غنمشيو نجاوبو على بي. قالك مونطري كو بور توت فالور دو إكس أون أوبتونير إكس ا كتساوي إيكغيك. إذا غنطلقو من هاد ا كتساوي بي وغنستنتجو ياش لا فالور ديال إكس. إذا غنكتبو ا كتساوي بي. هذا كيعني أن شنو الفرق ديالهم ا ناقص بي خاص يخرج لينا كيساوي ياش 0. إذا الفرق ديالهم كيساوي 0 وهادشي اللي غادي نحسبو. يعني المعادلة ا ناقص المعادلة بي كتعطيني 0. إذا نكتب المعادلة ديالي. إذا حنا كتبنا
ليكسبرسيون ا ناقص هاد ناقص هادي هي هادي، هاد ناقص هي هادي، و ليكسبرسيون بي. اذا هنا اش خاصني ندير؟ خاصني نحسب ليكسبرسيون باش نحدد لا فالور دو اكس. اذا هنايا كنلاحظ عندي هاد الاكسبرسيون، اذا عندي هنايا واحد القاسم مشترك اللي هو اكس ناقص 5. اذا نحاول انني نعمل به اكس ناقص 5، ها هو المشترك. اذا شنو غادي يبقى ليا؟ اذا غيبقى ليا نحل الاقواس، غيبقى ليا هنا اكس زائد 5، وهنا ناقص ياش، يبقى لي هنا اكس زائد 3 ناقص. غنحاول انني نحيد الاقواس لهاد العمليه، يعني نخلي المعقوفتين ونحسب. هنا غادي نحسب مباشره. اذا هنا عندي اكس في اكس هي اكس اس 2، اكس في هي ناقص 2 اكس، 5 هي زائد 5 اكس، ناقص زائد هي ناقص 10. هنا عاوتاني ناقص اكس اس 2، وهنايا ناقص اكس تتساوي 0. مزيان. اذا هنا عندي عددين متقابلين اللي هو اكس اس 2 غنشطب عليه مع ناقص اكس اس 2 حيت اعداد متقابله، وغادي نمشي نكمل الحساب ديالي. اذا هنا غنبقى دائما محتفظ باكس ناقص 5. هنا غادي نحيد الاقواس، غيعطيني ياش اكس زائد 5 ناقص اكس ناقص 3. هنا نحيد الاشاره ديال الناقص، اللي عنده ناقص تولي ليه زائد، واللي عنده زائد تولي ناقص. اذا انا ناقص 2 اكس مع ناقص غتعطيني زائد 2 اكس. مزيان. هنا زائد 5 غتولي ناقص 5 اكس. مزيان. هنا عندي ناقص غتولي زائد 10. هنا عندي ناقص اكس غتولي زائد اكس. هادشي كامل كيساوي 0. مزيان. اذا هنا كنجي كنلقى بان عندي جوج ديال لي زوبوزي، غادي نشطب عليهم هو ناقص اكس مع اكس، وغتبقى ليا 5 ناقص 2. 5 ناقص 3 غتعطيني هي 2. اذا وغادي نكتب 2 عامل ياش اكس ناقص 5 زائد، هنا عندي 2 اكس زائد اكس هي 3 اكس، وهنا عندي هنايا 3 اكس ناقص 5 اكس ناقص 5 اكس زائد 10 كتساوي لي ياش 0. اذا هنا غادي ندير النشر ديالي، غتعطيني هي 2 اكس ناقص 10 زائد هي ناقص 2 اكس، حيت عندي 3 ناقص هي ناقص 5 هي ناقص 2، ونحتفظ باكس هنا زائد ياش 10. اذا شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ بان الفرق ديالهم كيعطيني الاعداد اللي هما اوبوزي. اذا الفرق ديالهم كيساوي ياش 0. اذا نمشي للسؤال الموالي. اذا اكزرسيس 18 اون utilisant les données de figures suivantes. عندنا دو فيغور وعندنا لي دوني ديالهم اللي هما لارجور و لونغور، طول والعرض. هنايا طول والعرض. اذا لونيتي دو ميزور هي سنتيمتر. اذا هنايا عندنا لونيتي دو ميزور سنتيمتر مهمه. اذا هنا قالنا كيلي لا ناتور دو شاك كادريلاتير جوستيفي. اذا هنايا عطانا نقولوا لا ناتور ديالو. اذا حنا بالعين ديالنا باين بانه ريكتونغل مستطيل، ولكن باش نجوستيفي بانه مستطيل اذا غادي نجيو غادي نكتبوا باش نجوستيفي وغادي نكتبوا اولا ياك. اذا اولا عندنا الكارت اولا الكادريلاتير الاول عندنا ال ديالو كيساوي 4 واللارج ديالو كيساوي ياش كادريلاتير. باش نبينها لكم انا كندوي على هاد 4
وعلى 3 إكس زائد واحد. إذا هنايا هذا هو العرض وهذا هو الطول، 3 إكس زائد واحد فاصلة خمسة. إذا هنا كيساوي 3 إكس زائد 1.5. إذا باش نبين أنا الطبيعة ديالو خاصني on pose que شنو x égale à 0. x égale à 0. إذا نعطي القيمة ل x باش نحدد الطول. إذا ال شحال غتساوي ليا؟ إذا ال اش كتساوي؟ كتساوي هي 3 مضروبة في صفر زائد 1.5. إذا كتساوي ليا هي 1.5 سنتيمتر. بما أن لي كوتي عندي ال كبيرة على غرون تيل، وعندي الكادغيلاتير عنده اونغل دغوا 4، عنده 4 ديال لي اونغل دغوا، دونك غادي نستنتج بأنه ياش ريكتونغل. هذا هي لا جوستيفيكاسيون ديالي بأنه سي ان ريكتونغل، هو مستطيل. نفس الشيء اللي درت باش نجوستيفي لا ريبونس ديال الكادغيلاتير الاول، نفس الطريقه الكادغيلاتير الثاني وحتى هو سي ان ريكتونغل. باش ما نضيعوش في الوقت بزاف نمشيو لا دوزيام كيسيون. قالوا لنا كومباري لير دو دو كادغيلاتير بور اكس كيساوي 2.6. اذا نحسبوا لير المره الاولى ديال 2.6 ومن بعد نحسبوا لير ديال 5 سنتيمتر. دونك ثانيا غنحسبوا ياش لير هي ياش الله يرضي عليك اللي هي المساحه. اذا غنحسبوا لير ديالاش ديال داك الريكتونغل، غنحسبوا لير ديال بروميير ريكتونغل. غنديرو ريكتونغل. اذا غادي نسميو ار اس واحد و اس دو. اس واحد بالنسبه غنحسبوا غناخدو لا فالور دو اكس اش قلنا كتساوي لينا 2.6. المره الاولى غناخدو 2.6. غنحسبوا الاس واحد، يعني الاس واحد هذه هي الاس واحد المساحه ديال هذا الريكتونغل، وهذه اس جوج اللي هي المساحه ديال هذا الريكتونغل باش تعرفوا علاش كنهضروا. اذا هنايا عندي العرض اللي هو 4 والطول عندي 3 اكس زائد 1. اذا شنو كنعرف على لا سيرفاس؟ اذا العلاقه ديال لا سيرفاس كتساوي لي ديال الريكتونغل هي لارجور فوا لونغور، هي الطول مضروبه في العرض. هذه هي العلاقه. اذا اس واحد شنو غتساوي؟ طول العرض ديالو شحال؟ 4 مزيان مضروب في الطول ديالو شحال اللي هو 3 اكس زائد 1.5. مزيان حتى لهنا مفهومين. واخا دابا غادي نعوضو هاد الاكس بالقيمه ديالو. غيساوي تساوي 4 ياش مضروبه. قلنا لا سامبليفيكاسيون ملي كيكون شي عدد حدا لي بارونتيز ما كنكتبوش في، ولكن كنحيدو الفي. 3 مضروبه فاش؟ في 2.6. 2.6 زائد 1.5. إذا دابا غنديرو التطبيق العددي. إذا كتساوي هي 4 عامل 3 في 2.6 كتعطينا هي 8. نحتفظو بواحد. هنايا 18 8 يبقى واحد. هنايا هي 7 هي 7.8 زائد 1.5. إذا دائما كيساوي 4 عامل. عندي هنايا 12 13 3 نحتفظو بواحد. عندي هنايا 7 وواحد 8. إذا 8.3. إذا الخارج ديال المساحة ديالي شحال غادي يعطيني؟ 33.2. شنو المساحة؟ شنو هي وحدة القياس؟ سنتيمتر، ولكن المساحة مربع. هذه بالنسبة فاش خدينا الشكل الأول. إذا المساحة ديال الشكل الثاني نفس الطريقة. إذا كتساوي شنو هو الطول ديالنا وشنو هو العرض. إذا الطول ديالنا هو العرض ديالنا هو 2 والطول هو 6 إكس زائد 3. إذا غادي نديرو هو ال مضروبة في ال كيساوي هو 2 مضروب فاش؟ في 6 إكس زائد 3. هادشي
اللي عندي اللي هما هادو. انا جبتهم غير من العلاقة، ها هي 6 اكس زائد 3 صافي. اذا كتساوي تطبيق العددي هي جوج عامل ياش 6 مضروبة فاش في 2.6 زائد 3. اذا انا نعوض الاكس بالقيمة ديالها، اذا كتساوي ليا جوج، نحل القوس، 6 في 6 36، 6 تبقى 3، 6 في جوج هي 12 و 3 هي 15، وما ننساش ندير الفاصلة ديالي غتعطيني هي 15.6 زائد 3. اذا كتساوي شحال؟ هي جوج فاش في 18.6. اذا شحال غيعطيني الخارج؟ عطيني 37.2 ياش سنتيمتر مربع. اذا نفس الطريقة اللي درت باش عوضت القيمة ديال اكس بجوج فاصلة 6 غادي نديرها الاكس ملي كتكون كتساوي 5. اذا نخلي كلشي غير اكس اللي غادي نبدل القيمة ديالها وغادي نديرها كتساوي 5. اذا نجي هنايا نفس العملية غير 3 هنايا فاش في 5، وغادي نحسب الحساب ديالي. اذا تعطيني هنايا 15 زائد 1.5 غتعطيني هي 16.5. 16.5 في 4 تعطيني 66 سنتيمتر مربع. دابا غادي نمشي للعملية الثانية. جوج مضروبة في 6 اكس زائد 3 مضروبة في جوج، هنايا 6 غادي نضربها فاش في 5 غتعطيني هي 30. 30 زائد 3 كتعطيني 33. اذا غتعطيني هي 66 سنتيمتر مربع. اذا الجواب ديالي لقينا بان حسبنا ليغ في 2.6 وحسبناه في 5. قالوا لنا السؤال الثالث جاوبنا على هذا، جاوبنا على هذا، دابا نجاوبوا على هذا. قالك pour quelle valeur positive de x les deux quadrilatères ont la même r. شنو هي القيمه ديال اكس الموجبه اللي كان عندنا نفس المساحه عند جوج ديال لي كادغيلاتير. حنا شنو لاحظنا؟ منين عوضنا بالقيمه ديال اكس كتساوي 5 خرج لينا ياش نفس المساحه اللي هي 6 اللي هي 66. اذا القيمه لا فالور دو اكس بوزيتيف هي ان اكس كيساوي شحال؟ 5. هذه هي لا فالور بوزيتيف ديال اكس باش يكون عندنا ميم زير. تري بيان. اذا غنمشيو لا كيسيون سويفونت، ولا كيسيون سويفونت نجاوبو على التحت لان عندنا الاول فيه بزاف ديال، ولكن نحاول انا نديرو معاكم ماشي باش. اذا الاكزرسيس 19 هو سي ان اكزرسيس ترافايي اون جروب، يعني غنكونوا مجموعين. هنا سوا ان نومبر اونتي اي ان بلس 1 سون كونسيكوتيف، يعني متتالي ديالو. مثلا الان الا كان كيساوي واحد، اذا ان زائد واحد هي جوج. اذا ايطابلير اي كومبليتي لو طابلو سي سويت. اذا حنا خاصنا نصاوبو هاد الطابلو في الاكسل. اذا غندخلو الاكسل ديالنا لاباج هي هادي، غنجيو عندنا هنايا وعندنا هنايا بي وعندنا هنايا الارقام. هنا الارقام من واحد وعندنا وعندنا بي. غادي نمشي نشوفو حنايا الطابلو ديالنا شنو كيقول لنا بان التقاطع ديال وواحد كتعطيني ان. اذا انا نجي في الاكسل ديالي وغنكتب التقاطع ديال واحد غير هي ان. مزيان غندير ليها سونطري من هنا ومن هنا باش اللي ما كانش عارف يتعلم من بعد. سونطري حنا سونطرينا. من بعد شنو كيجي من مورا ان؟ اذا من مورا الان كيجي زيرو. اذا من مورا ان كيجي زيرو حتى 20، حتى الترقيم 20. اذا غادي نمشي للاكسل ديالي وغادي نكتب هنايا صفر، من موراه غادي نكتب واحد باش بلا ما نبقى ندير واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة حتى الاخر. كندير صفر واحد جوج ارقام متتالية كنسيليكسيونيهم وانا خاصني نوقف حد 20 حتى لهنا. اذا كنشدهم من هنايا وكنهبط نبط حتى ل 20 وكنوقف. ها هما حسبوا لي من صفر حتى ل 18. اذا هما اللي عندي التمرين كندير لهم كغا باش يبانوا. نجي لعند بي شنو كاين عندي؟ البي عندي هي ان زائد واحد. مزيان ان زائد واحد.
اذا الان زائد واحد. مزيان. اذا هاد الان زائد واحد، شنو هي الان زائد واحد؟ اذا هما ما دايرين ليش في التمرين، داروا لي ان زائد واحد، والسي داير لينا بين قوسين ان زائد واحد الكل اس اثنان ناقص ان اس اثنان. اذا نكتبوها هنايا بي، وهنايا في السي دايرين لينا بين قوسين ان زائد واحد يشملها اس اثنان ناقص ان اس اثنان. مزيان. اذا هادشي اللي عطاوني نديرو اونكغا باش تبان. اذا نديرو طابلو، نطراسيو الطابلو ديالنا. مزيان. اذا حنا درنا الطابلو، نكبرو نشوف شويه شي دريجه بيق. لا هربات، نديرو غير 15. لا خليوها 14 ونص. شوفوا واش يبغي. لا اذا نديروها 14 حيت ما بيناش الرقم الاخر، نخليوها 14. بارك. نديرو هكا اللي مهم ويبان. اذا شنو مطلوب منا؟ حنا صاوبنا الفورمولار، سيزيناه. قال لك سيزي لو فورمول في الطابلو ديال الاكسل. حنا سيزيناه. دابا قالوا لنا في لا كولون بي 2 ها هو البي 2 بي 2، يعني التقاطع ديال لا كولون مع لا لين 2 بي 2. اذا هنايا غادي نكتبوا هاد الفورمولار ايغال ا 2 بلس 1. اذا غنمشيو للاكسل ديالنا وغنجيو البي 2 اللي هي هادي، ها هي بي 2 هما اللي مشعولين بالليموني. قالوا لنا غادي نكتبوا ايغال ياش ايغال ا 2 بلس ياش 1. اذا ايغال هاد ا 2 هي هادي زائد واحد. غنديرو اونطخي، عطاتنا كتساوي واحد. وقالوا لنا في السي 2 جاو هنا قالوا لنا في السي 2 سيزي لا فورمول بي 2 فوا 2 موان ا 2 فوا 2. اذا غنكتبوا هاد الفورمول هادي هنايا، غنديرو ايغال اش قالوا لنا بي 2 فوا 2 موان ياش ا 2 فوا 2. اذا كتبنا لا فورمول، نبركو على اونطخي. اذا عطاتني حتى هي كتساوي واحد. غادي نمشي نكمل التمرين ديالي. قالوا لي سيليكسيوني لا باج ا 2 سي 2. اذا لا باج ا 2 سي 2 ملي كيكونوا النقاط يعني من ا 2 حتى سي 2. بوي ماك معانا انت، بوي لا ريكوبيي فيغ لو با. كيفاش غادي ندير لهاد القضيه؟ غادي نجي لعند الا 2، ها هي الا 2 هي هادي والسي 2 هي هادي. اذا غادي نسيليكسيوني من الا 2 حتى السي 2 بحال هكا، ومن بعد غادي نديرها فيغ لو با. اذا غنجي لهاد لا فليش عندي هنايا وغادي نكليكي عليها وغادي نبقى نباط حتى لتحت وغنطلق. اذا عطاني الحساب ديالي توتال. اذا شنو انا كنلاحظ؟ اذا ها هو الحساب ديالي. قالوا لينا منين سيليكسيونينا قال لك كو كونستاتي فو. اذا صاوبنا حنا غوكوبي، صاوبنا لا فورمول ا، صاوبنا لا فورمول بي. دابا اشنو كنلاحظوا حنا؟ شنو كنلاحظوا؟ اذا هنايا كما كنتو تشوفوا اش كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بان عندي هاد الان بلس هاد السي اشنو كتساوي؟ كتساوي هي ان زائد واحد مالها في ان زائد واحد في ان. صافي. اذا هادي الا درتها هادي زائد هادي كتعطيني هادي، لاحظتوها؟ جوج زائد ثلاثة كتعطيني خمسة، ثلاثة زائد ربعة كتعطيني سبعة، ربعة زائد خمسة كتعطيني تسعود. يعني ان مضروبة في ان زائد واحد كتساوي ليا شنو؟ كتساوي ليا هاد لا فورمول اللي عندي. هادشي اللي غادي نستنتج انا. اذا غادي نستنتج نكونستاتي بان ان زائد ياش بين قوسين ان زائد واحد كتساوي ليا سي. الفورمول ديال سي اللي هي ان زائد واحد الكل او كاري ناقص ان او كاري. انا هاد السي اللي استنتجت منه. صافي. دابا المطلوب مني في السؤال رقم 4 اون رومارك كو ان ان بلس 1 او كاري كتساوي هاد العمليه. حنا كنعرفوا. اذا قالوا لينا ديفلوبي اي ريدوي غادي نديفلوبيو وغادي نغيدويو هاد المعادله. صافي. اذا غنبداو بهادي الحساب. اذا كنقولوا ديفلوبمون يعني غادي ننشروا هاد المعادله. يعني غادي يدي اس 2. شنو هي اس 2؟ هي اكس زائد واحد
معاودة ليا شحال من مرة؟ جوج ديال المرات في إكس زائد واحد ناقص ان أس اثنان. إذا شنو كتساوي؟ غنديرو هنا الديفلوبمون. إذا إكس في إكس كتعطيني إكس أس اثنان، إكس في واحد هي زائد إكس، إكس واحد في إكس هي زائد إكس، واحد في واحد هي زائد واحد ناقص ان أس اثنان. راه هادي ان ماشي إكس، صافي. هادي راه ان، غنعاودو كتابة هنايا ان باش ما تمشيوش غالطين. إذا هنا راه هي ان، وهنايا راه ان. إذا عطانا ان أو كاغي زائد ان زائد ان كتساوي. إذا هنا كما كنلاحظ عندي جوج ديال لي نومبغ اللي هما اوبوزي، اللي هما ان أو كاغي مع موا ان أو كاغي، كنشطبو عليهم. شنو كيبقى ليا؟ كيبقى ليا ليكسبرسيون ديالي هو ان زائد ان زائد واحد، اللي كتساوي هي جوج ان زائد واحد. إذا هذا هو ليكسبرسيون فينال ديالي اللي كنقلب عليه. إذا منين حنا درنا الديفلوبمون غدوينا خرجت لينا هي دو ان زائد واحد. إذا هنايا في السؤال الأخير قالوا لينا نكومباريو هاد لا ريزولتا اللي خرجت لنا دو ان مع لا كولون سي. إذا غادي نمشيو ليكسيل ديالنا وغادي نقارنو. إذا شنو عندنا هنايا؟ عندنا ان لا فورمول خرجت لنا هي دو زين بلس ان. هاد لا فورمول واش هي كتساوي سي؟ اذا هنايا جوج في ان هي شحال؟ هي جوج زائد جوج في ان هي ان زائد واحد، جوج في ان زائد واحد. اذا هي جوج في ان، جوج هنا ناخدوها بوغ نقارنوها بالنسبة لا فالور دو زيرو، ناخدوها بلا فالور دو زيرو. كنا هنايا شحال غتعطينا؟ نديروها بلا فالور دو زيرو. الا درنا زيرو غتعطينا واحد. إلا عطينا ان لا فالور دو زيرو غتعطيني واحد، ياك؟ إلا عطينا لا فالور دو واحد ان عطيناها واحد، إذا غتعطيني شحال؟ جوج تلاتة. إذا سي خاصها تكون تلاتة. إلا عطينا لا فالور دو جوج، إذا جوج سي خاصها تكون خمسة. واش هادشي اللي عندنا ولا ماشي هادشي اللي عندنا؟ غادي نشوفوه. إذا في ليكسيل قلنا إلا عطينا واحد سي خاصها تعطينا واحد. إذا لي فالور ماشي بحال. إلا عطيناها جوج غتعطينا خمسة سي، إلا عطينا جوج تعطينا تلاتة سي. إذا دو إكس دو زائد واحد هي جوج، هنا جوج زائد. إذا لا فالور ماشي كيف كيف. إذا هادشي اللي كاين في هاد ليكزيرسيس هذا. موعدنا بإكزيرسيس آخر. طولت عليكم، خليتكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرضنا هذا.